في ظل مكسب الوحدة الوطنية استطاع جبهة البوليساريو من بناء دولة المؤسسات وجيش صحراوي يقاتل ويدافع عن حقوق الشعب الصحراوي المشروعة ومدافعا عن أرضه ضد الأطماع التوسعية لنظام المخزن المغربي. هي لا محطة من كفاحنا الوطني نقف عندها نحن مقاتل جيش التحرير الشعبي الصحراوي لنؤكد تشبثنا وتمسكنا بوحدتنا المقدسة والدفاع عنها بالغالي والنفيس، مجددين العهد مع شهدائنا بمزيد من رص الصفوف وتكاتف الجهود حتى تحقيق الأهداف الوطنية المنشودة. هذا التحدي رافقه الشباب الصحراوي المتواجد وبقوة في مختلف التشكيلات العسكرية. في ظل الوحدة الوطنية بنينا ذا الجيش اللي اليوم معظمه زاد وخلق في مخيمات اللجوء، وبالتالي تكون واصبح اليوم يقاتل هو اللي استلم المشعل. بالتأكيد الشباب الصحراوي انخراطه في المؤسسة العسكرية هو يعني دليل على مواصلة القضية، تواصل الأشياء من أجل المرافعة عن هذه القضية. الشباب الصحراوي متواجد الآن في الخطوط الأمامية يدك مواقع تخندقات العدو بشكل يومي. مقاتلي جيش تحرير الشعبي الصحراوي وشباب جيش تحرير الشعبي الصحراوي نخلدوا هذه الذكرى مع كافة الشعب الصحراوي، نأكد على مواكبة جيش تحرير الشعبي الصحراوي آخر التطورات اللي تشهدها جيوش العالم، مستعدين كدائما للدفاع عن الوطن بهذه المناسبة الغالية على الشعب الصحراوي. نخلد الذكرى ال50 من الوحدة الوطنية، استطعنا فيها أن المشي على الطريق اللي عدل وباتنا اللي هي 50 سنة من الصمود، ونحن مولي ماشيين فترة بإذن الله تعالى، ونحاولوا أن نطوروا من ذي المؤسسات ونطوروا من ذي الأجهزة ونطوروا من ذا كامل ونتكاتفوا كاملين وراء الجبهة الشعبية لتحرير الساقية الحمراء وذي الذهب. هي 5 عقود من الزمن استطاع فيها الجيش الصحراوي أن يقدم جيشا احترافيا مدافعا عن حق الشعب الصحراوي في الحرية.